اهلا وسهلا. اليوم جيت نهضر لكم على واحد ال produit زوين كيبيض السنان والسميه ديالو Opalescence. المهم غادي نهضر لكم عليه حتى الاخر وغادي نوريكم كيفاش كيتستعمل وامتى كيتستعمل. الناس اللي كتشرب قهوة بزاف ولا كتاخذ دواء كيكونوا سنانها صفرين بحال هكا، هاد ال produit هذا كيخلي سنانك كيوليو طبيعيين كما كانوا في المرة الاولى بيضين. باش زوين كتستعملو راسك في الدار، الطبيب كتمشي عنده مرة واحدة كيشد لك غير العبار، ومين كتشد داك العبار كيتقاد عليه واحد les gouttières بحال هذا كما كتشوفوا، هو اللي كيدار عليه ال produit. ومين كيتبريسا داك les gouttières يمكن لك تاخذو معاك، كيولي بحال هكا، كتاخذو معاك للدار وكتبقى دير فيه ال produit. تبعوا كيفاش كيتستعمل ال produit. هذا هو ال produit اللي كندوي لكم عليه من الاول ديال الفيديو، Opalescence. produit زوين 35%، المفعول ديالو زوين. انا استعملته، انا جربته لراسي وعطاني واحد النتيجة زوينة وبغيت نشارك معكم في هذا الفيديو. بزاف ديال الناس قالوا لي اش من produit اللي كيبيض السنان وكيخلي النتيجة زوينة. بالنسبة للاستعمال ديال ال produit كدير شوية شويه، درسه كتحط فيها شويه، السنة كدير فيها شويه، الناب وداكشي كدير فيهم شوية شوية وما ديرش بزاف. ملي كدير داك شوية شوية ملي كتبريسا في السنان كيتوشي السنة كلها وما كيقيسش اللثه. الا قاس اللثة كتحس بشوية ديال la masse كيدوز لك في السنان ديالك. هنا خصك دير غير شوية شوية. بالنسبة les seringues تقدر دير فيه جوج حصص، كل les seringues دير فيه جوج حصص. ملي كتستعمل les gouttières فيه ال produit هكا كتركبو. دابا بقى لكم الوقت اللي كيتركب فيه ال produit وامتى. دابا غنعطيكم الوقت امتى كيستعمل، الناس اللي خدامه ولا الناس اللي ما خداماش. الوقيته اللي تسالي الخدمة وكنتي جالس في الدار وعندك واحد جوج سوايع ما غاديش تدوي فيها بزاف ولا ما غاديش تكون مدورونجي فيها، غتستعمل هذا ال produit هذا، غتفرج شي فيلم ولا غتقضي الغرض ديالك. من بعد جوج سوايع غتحيدو وغادي تبروسي سنانك عادي كيما مولف كتبروسي بال signal اللي كتبروسي به انت، وهكذا كتبان النتيجه. اليوم كديرو، الغد الاخر ما كديرش، وبعد عاوتاني كدير، بعد غدا عاوتاني كدير نفس الطريقة اللي درتي، وهنا كتبان واحد النتيجة زوينه، كتحيد لك الصفوريه من السنان. وكما كتشوفوا في الاول ديال الفيديو الفوتو اللي لحت لكم كيفاش كان سنانها صفرين وكيفاش غيوليو من بعد ما غتسالي هاد جوج les seringues في 4 الحصص ان شاء الله. تبعوا معنا في هاد الفوتو كيفاش غيوليو سنانك. المهم ملي كتسالي les seringues ديالك وكتسالي الحصص ديالك، هذه هي النتيجة في الاخر كتكون ديال السنان ان شاء الله، وباذن الله كتولي نتيجتك بحال هكا. وشكرا لكم بزاف على المتابعة ديال الفيديو. والناس اللي باغا تسول على الثمن ولا باغا تعرف الثمن شحال دايرة ال produit تخلي لي commentaire وانا اللي غندخل عندكم الخاص وغادي نخلي لكم الثمن شحال داير ونخلي لكم نمره التليفون اللي بغاة يوصل لعندي. كنتمنى من الناس اللي تفرجوا لهذا الفيديو عجبهم يديروا حركة explore، وهذا فضل ماشي امر، وشكرا لكم بزاف.